مملحة جد اقتصادية وسهلة في التحضير وبزاف بنينه، بلا بيض وغير بزوج كيسان تاع فرينه. رايحة ندير لكم كمية كبيرة. عندنا زوج كيسان تاع فرينه ومغرفه صغيرة تاع السكر، نص ملعقة تاع خميره الخبز، نص ملعقة تاع خميره الحلويات، ونص ملعقة تاع الملح. نخلطهم مليح نواشف ونضيف عليهم 4 ملاعق كبار تاع زبدة دايبه وزوج ملاعق كبار تاع الزيت. نبسسوا العجينة تاعنا ونلموها بالماء، نخلوها ترتاح 15 دقيقه. من بعد نحلوها ونحوا الاطراف ونديروا هذوك الاشكال كيما درتهم في الفيديو ونلويهم على les moules اللي عندي. دهنتهم بالحليب والزيت ومن الفوق درت لهم شوية بذور شيه. دخلتهم يطيبوا على 180 درجه حتى يحمروا لك كامل. ودوكا نخدموا كريمة الجبن اللي فيه زوج كيسان تاع حليب، نص كاس تاع نشا، نخلطوهم فوق النار هادئة حتى تحصلوا على هذه الكريمة. نضيف عليهم ملعقة صغيرة تاع الملح، شوية تاع فلفل كحل، مغرفه كبيرة تاع زبدة وزوج ملاعق كبار تاع جبن طري. نخلطوها مليح ونغطوها ونخلوها تبرد. ودوكا هاي لكم ما شاء الله كيفاش طابت لي، راح تجيكم تهبل. موليتهم وخليتهم يبردوا. من بعد جبت هذيك الكريمة حشيتهم لداخل وزدت لهم شوية فرماج من الفوق، وهاي لكم نتيجة نهائية، راح تجيكم خفيفة ومقرمشه. يعطيكم صحة.